السلام عليكم. رساله للكابتن احمد حسام ميدو. والموضوع ملوش علاقه قوي، بس الموضوع برضو مستفزني قوي. يا كابتن احمد، يعني الجهر بالمعصيه دي مش حاجه كويسه. ان انت تطلع تتكلم وتشتم والكلام ده كله، دي مش حاجه روشه، يعني دي مش حاجه روشه وحاجه نروش طحن والكلام ده كله ملهاش اي علاقه. ودي حاجه حرام، ودي حاجه حرام، يعني لو ما حدش بلغ او حد قال لك يعني. فدي حاجه حرام، والجهر بالمعصيه دي حاجه كبيره جدا عند ربنا. وانت في شباب صغيرين بيشوفوك وشايفينك قدوه، رغم ان لا الممثل قدوه ولا لعيب الكوره قدوه. لكن في ناس بتشوفك وبتقلدك. فالبودكس، البرامج اللي هم بيطلعوا فيها بودكس، مش عارف اسمها ايه، بودكسات ديت، تطلع تشتم وانا كنت بعمل وتفتخر بالذنب، يعني دي مش حاجه روشه خالص. يعني الجهر بالمعصيه اذا بوليتم فاستتروا. يعني عاوز انت تقول توصل معلومه مثلا جوه الحاجه، ممكن توصلها بس بطريقه افضل من كده، او بشكل ارقى من كده، ارقى من كده. لكن اللي انت بتعمله دوت يعني لا يمس للتحفيز بحاجه، ولا يمس بالاخلاق باي حاجه يعني. لان كل كلمه احنا حضرتك بنقولها بتتكتب.